جمعية دير الخير وانساه بسيدي بلعباس لا تتوانى عن فعل الخير على مدار السنة، فما بالك بشهر رمضان الكريم، شهر الرحمة، وبمختلف فروعها وبتضافر جهود متطوعيها توفر يوميا عددا كبيرا من الوجبات المتنوعة لإطعام الصائمين من المحتاجين ومرافقي المرضى بالمستشفيات. يقول القائمون على هذه الجمعية في ميكروفون أوراني نيوز. الجزائر الجديدة ومناطق الظل، انا خدمت فيما نعرف، راني حاسه، معلم يحس بالوضعيه الاجتماعية أما بعد، في هذا الشهر المبارك، شهر رمضان، ان شاء الله نتمنوا يكون علينا الصحة وعافيه، ونتمنوا هذه الجمعيه، انا راني حديثه كي نقولوا على الانضمام اليها لاول مرة، ونتشرف وعندي كل الشرف باش ننضم لهذه الجمعية على راسها السيد غالوني الهاشمي. انا مواطنه من ولاية سيدي بلعباس، متقاعده بقطاع التربية والتعليم. راني عاد كيف فقدت الولد الابن تاعي اسامة 27 فبراير. نتمنى هذا المجهود وهذه الصدقة الجارية ان شاء الله يا ربي تقبل ودا له، ان شاء الله نتمنوها تكون علينا بصحة وعافيه. ونتمنى نشكر كل الشكر الطاقم الاداري والعاملات المهنيات اللي راهم يواظبوا من الصباح تاع 8 حتى الليل، حتى اخر مواطن، اخر قفة، كما نقولوا اخر جهد علينا، اخر وجبه. والوجبات راها تحت عينك خويا، راك تشوف وجبة متنوعه، كما اليوم درنا الروز بال thon، عندنا الزيتون بالكفته، عندنا حريره، عندنا الماء ثاني، عندنا الخبز، عندنا زلابيه. تبارك الله البارح واليوم محسنين، الله يكثر خيرك وخيرهم. نتمنوا ان شاء الله بلادنا تاع خير وينزل الخير علينا ان شاء الله في كل بلاصة يا ربي، هذا اللي نتمناه. يعني أنا أتقدم بالتعازية مرة أخرى أو لألف مرة على السيد غالوني سعيد، لاعب ancien، كنقولوا حنا ancien joueur de l'USMB، حارس مرمى تاع l'USMB تاع سيدي بلعباس. سيدي بلعباس معروفة بالرجال تاعها، معروفة بالحرائر تاعها، ومعروفة بالشهداء والجنود، الله يرحم الشهداء. عاشت الجزائر مستقلة، المجد والخلود للشهداء الأبرار. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المرسلين. اليوم أنا في 13 من رمضان، نهار مبروك اللي اليوم ربي قدرنا للوجبات اللي كانوا في البداية. في النهار الأول كنا 40 وجبة، واليوم رانا نلحقوا 80 وجبة، وهذا من هذا الفضل من المحسنين وبعض الجمعيات اللي يعاونونا كما جمعية مفاتيح الخير والمنظمة تاع سيمولاي والمحسنين، نشكرهم. وحنا جمعية دير الخير ونساه راهم حالين ثلاث مطاعم في ولاية سيدي بلعباس، المطعم الاول في بن باديس، والزاوج في عين يادن، والثالث هنا في ولاية سيدي بلعباس الموجود في مطعم fast food شاليمو امام قهوة السبع امام كليه الاداب. والحمد لله، ونطلب لجميع المحسنين باش يعاونونا في هذه ال 15 يوم التالية. وش نقولوا من هذا المنبر، جميع كاع اللي يعاون جميع الولاية دير الخير ونساه نشكرهم، والله يرحم الشهداء. وانا دايرين في ليلة 27 المائدة ترحم على الحارس المرمى غالوني سعيد ولا اسامة، وجميع هذو المخبزات اللي راهم يعطونا الخبز مجانيا والزلابيه والماء. من هذا المنبر نشكرهم. نعم، الحليبه تعطينا نولادي، الله يكثر خيرها، ومفاتيح الخير الثانية تمدلنا، الله يكثر خيرها. نقسموا 40 شكاره، كيما اليوم داتها بن باديس عين يدن، وخطره جاية تديها بن باديس. وحنا نقسموا 4 ايام حليب في السيمانة، هنا 4 ايام عندنا 11 طالب من الزاوية هنا تاع سيد جيلالي اللي تدي الاطعام، وعندنا من 30 حتى 40 وجبة للسبيطار، ندو CCI وندو ال traumato وندو الدحماني سليمان، المصلحة تاع الجراحة تاع البز. يعني هادو les gardes malades. les gardes malades، واحد ما نعطوش les malades، les gardes malades. والحمد لله غادي نلحقوها ان شاء الله 100 قفه، ومازال غادي ندو المساجين الله يكتب. وجبة يعني. وجبه، 100 وجبه، وغادي بالك السيمانة الجاية ندو المساجين تاع البلاد اللي بعاد. ندوا لهم وجبات ربي يكتب ان شاء الله بحول الله. وانا نقولوا لاحقين واحد 70 وجبة في ولاية سيدي بلعباس. بن باديس عندنا من 50 ل 70. والخبز الحليب دائما نشكروا المنبانه هذيك تاع حسيسه انا اللي يعطيهم يوميا الحليب، وعنيتنا انا نعطيهم منا ثاني من المنبانه تاع سيدي بلعباس la DAS تاعنا. من هذا المنبر نشكروا la DAS والسيد الوالي راه ثاني يدور وراه يلغى راهم يلغوا تاع الولاية وتاع la DAS النظافة باش نحرزوا رواحنا. وكل 15 jours انا نديروا ال traitement تاع اللي طيبة زوج، نديروا التعيارات وكل شيء. هذه من عند la DAS مع هادو متطوعات. متطوعات، واه نشكرهم من هذا المنبر. ومن هذا المنبر ثاني نشكر النشيطه تاع الجمعيه، ونشكر ثاني سي ب l'auto تاعها راه ليل ونهار يعاون فينا، نشكروه مجانيا. وكاع جميع المحسنين نشكرهم ونشكرك سي يوسف. السلام عليكم، انا مول المطعم بيتزيريا شاليمو، مرحبا بكم عندنا في بلعباس. انا عندي غير واحد زوج كلايم اللي نقول لهم، كيما نقول لك نقول لهم اللي حاكموا فينا، هي حاكم فينا هو ربي صلى والله. اللي قال لي راكم قارينه وراكم تقتلوا فيه، راه بشوية راه كي اللي صار لكم باغيين ينقرض. قال لي راهم باغيين يعيشوا غير صحاب الدراهم، والله لا راهم كاينين قلالين بزاف، قسما بالله. الفقراء راهم كل عام راهم يزيدوا، كل عام راهم يزيدوا. c'est vrai، الفقير هو اللي ردنا راجل. انا الفشم يدي نشبع. انا الفقير كي نرقد في الارض ما ننضرش من ظهري ولا خاطش موالف نرقد على الارض. واني نشوف المسائل بلي تفكروا بلي كاين قلاليل. لما كتشوفوش فينا حنا قلاليل، شوفوا غير فاميلتكم كاين قلاليل، تفكروا غير في la famille تعرفوا بلي كاين قلاليل. انا قليل ونموت قليل، ماذا بيا نموت فقير، مانيش باغي نموت عندي دراهم. والسلام. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، صلاة على أشرف المرسلين. نحن الجمعية الولائية، جمعية الخير ونساء. احنا اليوم رانا مع هاد المساكين، ان شاء الله رانا نساعدوا فيهم، نساعدهم بفضل الله تعالى. احنا اليوم رانا نطلبوا من المحسنين يعاونونا في هذه الجمعية parce que راهي ناقصة عندنا شوية، وخاصة المعاونة. هاد الناس مساكين راهم بزاف، الناس راهي لاحقة. وش نقولوا؟ نطلبوا منهم يعاونونا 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 قدر ما استطاع. احنا هذه الجمعية هذه راح تكون ان شاء الله فيها خير، نطلبوا فيها ان شاء الله خير وخير. هذه هي، والسلام عليكم. شكرا.